أنبه نفسي وإياكم أن العالم الإسلامي اليوم في خطر عظيم، وإن إخواننا في فلسطين هم الذين يقومون بإقامة الجهاد في سبيل الله نيابة عن الأمة الإسلامية كلها. فإن هؤلاء المجاهدين الذين بذلوا حياتهم وأنفسهم ومهجهم لنصرة دين الله سبحانه وتعالى ليس لأرض فلسطين فقط، بل لتحرير القدس عن الأيدي الغاشمة الجابرة المبغوضة التي اجترأت قبل قليل أن تغتال شخصا مجاهدا في سبيل الله، الشيخ الدكتور إسماعيل هنية رحمه الله تعالى وتغمده بغفرانه ورضاه، وإنه قد صدق ما عهد عليه الله وقضى نحبه. ولكن القرآن الكريم يقول فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، فإن لم نكن قضينا نحبنا فلنكن من المنتظرين، فلنكن ممن يقول الله سبحانه وتعالى ومنهم من ينتظر ما بدلوا تبديلا. فأيها الإخوة، نحن قرأنا الأحاديث في هذه القاعة في هذا المسجد المبارك لدى أساتذة مهرة